السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي وإخواتي في كل مكان، عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت لو مشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت لايكات كتير جدا جدا على الفيديو ده. ونقول مع بعض أسعار بورصة الطيور السبت 1/3. الفراخ البيضاء السعر المعلن 91 جنيه، المستهلك 101. الساسو المعلن 103، المستهلك 113 جنيه. ويا ريت ما تشتريش